سمسم، هات لي مفتاح 10. كيف شك؟ اخضر من تحته عليه ريش. انت حمار ولا؟ تغيب اصرف. روح خذ الرضعه ونام. عمري ما بشتغل مع صبي بعد هيك. وينه؟ وين ابو الخليل النصاب؟ Excuse me؟ وين ابو الخليل النصاب؟ يعني cut out صيني وهو بيقول لي الماني. شو اسمه اخوي؟ Cut out. Cut out، cut out. اللي هو وين ابو الخل؟ Excuse me؟ يا زلمة وين ابو الخل النصاب اللي عامل لي فيها ملك الصناعية؟ Excuse me؟ حمار ولا انت؟ تقضي لي excuse me excuse me excuse me. عمره واحد عمل لك excuse me لو وجهك قطعه قطعه. يا بيا يا بيا يا بيا. خلص خلص بس بس خلص خلص خلص. ناولني مفتاح الجنط. بعد اذنك شوي. سمسم، تتذكر مفتاح 10 اللي طلبته منك يوم المعلم اكل كتلة؟ هات لي اياه. وبعدين 6 شهور السيارة عندك، بعدين يا جاك. جاك اسمي، جاك مش جاك. يا سيدي جاك، كومبريسر وديتر اللي هو. وطي صوتك وانت في محل محترم، فاهم؟ انت جاي تطاوش ولا تصلح السيارة، فاهم؟ امبارح المعلم ابو الخيل ذبح 4، وطي صوتك انت في محل VIP، فاهم؟ جاك. انت بدك تقضيها شالح، خلص المسلسل وانت بتشلح. شو مالكم، شو فيه؟ المعلم السيارة صار 6 شهور هون، لما بعثوني لعندك قالوا لي انت اكبر معلم بالبلد، بس تسمع تشغيلة الماتور بتعرف العلة، وبعدك بتعرف العلة. وطي صوتك، انت في كراج محترم، في زباين نايمين، احنا عندنا اوتيل جوا. هلا بنشوف شو المشكلة. سمسم، سوينا كاستين زيت سيارات مع سكر قليل للمعلمين. يلا. شو صار معلم؟ انسرف. معلم والله ما حكيت معه، اجى يصرخ من برا. بسيطة، don't worry. شغل الموتور. امبارح مكسر 10. نقرة خفيفة. كمان نقرة. اسمع كويس، اسمع. تلحيس. غير لها cut out. شو يعني cut out يا معلم؟ لك 10 سنين ميكانيكي مش عارف شو cut out؟ فلتر زيت. طيب يا معلم، مش لو تغيروا بيدك بكون احسن؟ صحيح انك ما بتستحي. ايه؟ طب تحكي مع اكبر ميكانيكي بالبلد، عندي برستيج انا بسيبش بايدي. صحيح انك ما بتستحي. بدي اشلح كل عيب. الناس بتجيش الا بالشلح. اه صح، انا معيش ساعة. يا معلم. هلا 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 بأبو الخل، هلا. يعني حكولي انك انت اشطر ميكانيكي في البلد، number 1 ال top. بس الصراحة سريع سريع. إيه ابو الخل الله يخليك، الجير مش راضي يركب، مش عارفه ليش. تحكيش مع المعلم، احكي معي انا. اسفه اسفه اسفه، انت الجير مش راضي يركب. يلا اطلع شغلي السيارة عشان المعلم يسمع صوت الموتور ويقرر شو المشكلة. يلا يا حبيبي على السريع. يلا. نقرة كمان، نقرة خفيفة، انقريه نقرة، خلاص اتركيها. سامع شيء يا معلم؟ سامع بلاوي. شو وضعها؟ انت شو بتشتغلي؟ إيه انا مدربة ايروبكس. شو يعني ايروبكس؟ بعلم الناس حركات. يعني رقاصة؟ لا يا اخوي مش رقاصة، انا مدربة رياضة.